دائما بالبيت يسمونها الورطات. اليوم عندنا ورطه كبيره. هاي السياره المرسيدس الاس كلاس كوب اس 500. هاي السياره وارد الماني. راح تسالوني ليش خالها بالبيت عندك؟ صار لها عندي تقريبا شهر بالبيت، اوراقها بها مشكله، بدنا نجهز اوراقها ونخلصها بعدين عمود. هسه حان الوقت نوديها للصناعيه ونبدا بتصليح هاي السياره. هلا والله بكم اصدقائي، فيديو جديد ويانا اليوم تصليح سياره جديده. وياكم اخوكم احمد هيثم من قناه تنجير. اذا حاب تشوف حلقه هاي السياره خطوه بخطوه انزل جوا على الوصف، تابعنا بالانستغرام وبالسناب شات والفيسبوك. اخواني على مود تدعمونا وتكبر قناتنا، انزلوا جوا اشتركوا بالقناه، فعلوا الجرس، حطوا لنا لايك. يلا بينا نبدا الحلقه. بسم الله. اصدقاء، هاي الاسكوب بدنا نشتغل عليها بالسحب. هاي فقدتها كانت مضروبة فسحبنا بيها وعدلناها، فالحمد لله هي والعامل الجواني هم كان بيطعج. ومن هنا السيارة هم انسحبت. هذا الرفرف بيه معجون من قبل وهسه انسحب اموره 100%. شوية شخوط بالباب، يعني تثبيطات. خلينا نشوفكم السيارة من ورا. طبعا السيارة من ورا عليها كيت اس 63. سيارة كلش حلوة كلش حلوة مواصفاتها. هاي السيارة من جوا داخليتها ما شاء الله تقبل. هاي كراسيها، ستيرنج ايرباج مفتوح بيها، كمامات ستايل هذا. بس اصدقائي اللي تشوفوه من جوا السيارة فول اوبشن 6 فصوص. ستيرنج مالتها، هاي الكراسي الخلفية. ان شاء الله اصور لكم بيها لحظة بلحظة. امور السيارة من قدام، ماكينتها، الراديترات، كل امورها سليمة ما بيها شيء. يعني الشواصي 100%، ما صار بين اي تصليح او اي صبغ او اي شيء ابدا ولا 1%. بس اللهم الفخدة شوية كانت مضروبة ضربة خفيفة وسحبناها. امورها هسه 100% ان شاء الله. AMG حلوة حلوة. هذا الكريستال مربع. لازم احط لها وحده 16000 طبعا. هاي السيارة كم خلصت. هاي عمود، شوفون الشاصية مالتها شلون كله سليم ما ملعوب بيه ابد. هاي الفخدة رجعت وكالة. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، اللهم بارك. هاي السيارة من جوا دير بالك، اهم شيء الاكسبيديشن، خاف تنشخط السيارة وكالة. اهم شيء هاي الحبيبة. هاي هذا لما يقول لك شغل الوكالة، هذا شغل الوكالة. تشوفه شلون؟ هذا هو شغل الوكالة. هاي السيارة من قدام كانت هنا عند ضعجة شوية بالرفرف، تعدلت. شوفكم السيارة بالاكثر. من هنا هاي السمكرة كان بيضعج بالباب. حلاوتها هاي السيارة البادي مالتها عكس كل المرسيدسات. المرسيدس دائما لما نسمع مرسيدس يعني البادي وكل شيء يجيك ألمنيوم. هاي السيارة الحمد لله والشكر كان ملغ الخلفي مالتها حديد، لأن هذا لو ألمنيوم أصلا ما كان حصلناه، كانت عددنا تصليحها. هذا الأكسل اشتريناه مالتها مستعمل مال وكالة، يعني مو تجاري ولا هذه، مستعمل أصلي من سيارة فكيناه. تشوفون هنا هذا الهب مالتها الجديد القديم كان مضروب، وهنا هذا هب جديد ويا الشيالات مالته وكل شيء بيرفكت جديد بالنايلون. اصدقائي هاي الدعاميه مالتها
راح نركبها على السياره. هاي دعاميه الاي ام جي، فان شاء الله بس تركب راح تطلع فد شيء. هذا الجراج وهاي الاكسبيديشن، على مود تعرفون هاي السياره بدنا نصلحها من ايام الاكسبيديشن. وهاي الاس كلاس كوبي ميكانيك مالتها كله ركبناه ولله الحمد، شغالين عليها. شو شغل الحين؟ كله هذا خلاص ركب؟ خلاص ركب. ميكانيك كله اوكي؟ ميكانيك كله. الحمد لله والشكر. بدنا نضبط وشغالين عليها، يعني نص شغلها خلص، كسمكره وهاي الامور وميكانيك خلصت، بس باقي لها تركيب قطع، صبغ ما صبغ، هاي الشغلات الخفيف خفيف. اشكرك، مشكور. ايوه كيف حالك؟ مشكور زياده. زيادة مبسوط. بسم الله بسم الله بسم الله، ما شاء الله. اهم شيء هدني الست فصوص. هاي الفخده والسياره من هنا ركبنا لها الراديترات مالتها، رؤوس الشواصي، كل امورها اوكي. شوف الشغل الحلو، الشغل الجديد. هذا البونيد يا سلام، اشياء يا اخي والله تفرح. الاكسبيديشن، وهذا الهيكل مالت الشاصي. بس هناك اكو معركه جوا الاي كلاس، هاي ام 3 والكمارو برا. شوفون يضبط المعجون ويا السنفره ويا الميزانيات، شغالين عليها. هسه رجعوا يشتغلوا بعد انقطاع شهر ونص عن السياره. ليش انقطعوا؟ لانها صار لها شهر ونص ما جايه قطع، ماكو قطع لها، بدنا ننتظر القطع. تقريبا هسه القطع راح توصل، فرجعوا يشتغلوا بيها. جاي يضبطون الكهرباء مالتها، هذا جاي يشتغلون يعني بالضبط، وجاي يضبط الكهربائي. وعبدو شو قصة السيارة هاي؟ فيها مشاكل بالوايرات، البرمجة، برمجة الرادار، برمجة ايرباك. عم تشتغلها كهرباء كامل يعني؟ كامل كهرباء ان شاء الله. عفارم عليك. شوف التابلو كله. هلا شو مال التابلو؟ الجنبينات الرفع، البلاند سبوت، النقطة العمياء. ايه. الايرباك، سيستم اللايتات، كله برمجي. كله بعد الترتيب الكهرباء والبرمجة كله بيرجع وكالة. كله بيرجع. عشت ايدك عيد قلبي. الله يسلمك. جاي تشوفون اخواني اعزائي هاي المرسيدس الاس كلاس كوب. هاي السيارة يشتغلون بها يوم يعوفوها شهر مركونة، يشتغلون بها يومين 3 ايام يعوفوها شهرين مركونة، بسبب القطع الامامية. الاضوية مالتها هي المشكلة. كل القطع متوفرة وموجودة وحصلناها، بس اللهم الاضوية الامامية بعدنا ما محصلينها. جاي تشوفون نسبة السيارة طبقة اولى، على مود نشوف بها اي عيوب، بها اي مشاكل بالبدي، على مود يرجع يمعجن ويحف يسنفر، على مود السيارة تطلع 100% ما بيها ولا غلطة. تعرفون هاي السيارة غالية، لازم لما تيجي تصلحها تعتني بتصليحها. تشوف السيارة ما بيها ولا غلطة، لأن اللي راح يشتريها وراح يدب بيها هذا المبلغ يريد سيارة يكشخ بيها، يريد سيارة تكون ما بيها ولا غلطة. فبدنا نعتني بيها وبدنا نتأخر مو على الفاضي، على مود تطلع السيارة سيارة أسطورية، ترجع السيارة بحالة الوكالة. فإذا تريد شغل سريع هاي السيارة راح تقعد على قلبك وراح تنام وما راح تنباع. لازم تشتغلها بإتقان و100%. شايفين كل شيء بيها جاهز، ما بيها ولا غلطة، بس اللهم ننتظر الأضوية الأمامية. فإن شاء الله وصلناهن من موقع اسمه اي باي، فإن شاء الله ننتظر راح يجن، بس يجن مباشرة نركب من على السيارة، أمورنا طيبة. إذا تشوفون هاي الكمال الخضراء واقفة بباب الجراج، ما عندنا شيء، مخلصينها جاهزة. هاي امبارح غسلتها ورجعت توسخت. هنا بالصناعية اي سيارة تخليها لمدة يوم واحد ترجع زبالة تتوسخ، لأن كلها تراب وكلها ما أدري شنو ووسخ، فماكو. هاي أشجار فوقها تذب عليها ورق الأشجار، خاصة التشالنجر قاعد تشوفوها، قاعد تشوفون هاي التشالنجر لونها الأسود. فبالصناعية صار لي راكنها تقريبا 3-4 أيام فتوسخت هواية. ليش؟ لأن لونها أسود والصناعية كليتها وسخ. السلام عليكم حمود الغالي. السلام على حبيبي. شو قصة السيارة؟ شو قاعد تشتغل عليها؟ والله بشتغل عليها، بركب اللوك، كليبسة تجي من جوا تمسك الواير، هذا كله ببساطة. بس فك قصة ما تقدر. والله والله يعطيك العافية يا معلم. حبيبي الله يعافيك.
تضبيط الابواب، جبنا لها هسه المرايه ركبناها، امور طيبه. نشوف من جوا وديناها على الكهربائي، سويناها الكهرباء هسه جاهزه. تشوفون مقار بس شويه يد مال انت، تشوفون الستيرنج مالتها، ركاب، كل امورها من جوا تمام. ما راح اشوفكم اياها هوايه هسه، خليها تجهز، خليها تنزل القنبله ونشوفكم اياها بالكامل ان شاء الله.